صباح الخير أيها المشاهدون، أراك معي جوهرة مرة أخرى. سأخبر أخبار الصباح في هذا اليوم. موضوع الأخبار في هذا اليوم: ستطير ناسا بطائرة مروحية على كوكب المريخ في أبريل. وقالت وكالة الفضاء الأمريكية ناسا إنها ستطير بأول مروحية على سطح المريخ في أوائل أبريل. تم إحضار المروحية الصغيرة إلى الكوكب الأحمر بواسطة المركبة الجوالة بريفرنس التي هبطت بشكل مثير في فوهة البركان جيزيرو منذ حوالي شهر. ستحاول المروحية التي تسمى إنجنيويتي سلسلة من القفزات القصيرة في هواء المريخ النقي. وقالت ناسا إذا نجحت فإنها ستمثل شيئا من زحم رايت بالسوداء. يشير البيان إلى أورفيل وويلبر رايت الذين قاما في عام 1903 بأول رحلة تاريخية لطائرة تعمل بالطاقة الأثقل من الهواء على الأرض. ولتحديد الرابط، كشفت الوكالة عن قطع قماش بحجم طابع بريدي من جناح الطائرة رايت بالسوداء قد تم إطلاقها على شركة إنجنيويتي. حاليا المروحية لا تزال معلقة في معدة المثابرة. تمت إزالة الأغطية الواقية خلال عطلة نهاية الأسبوع، وفي الأيام القادمة سيتم إنزال الطائرة على الأرض. تم تصميم إنجنيويتي ليكون خفيفا للغاية، يتم ذلك حتى يتمكن إنجنيويتي من تحقيق الرفع في الغلاف الجوي الرقيق للمريخ. تتكون مروحية ناسا هذه من 4 شفرة مصنوعة من ألياف الكربون مرتبة في الدوارين بطول 1 متر يدوران في اتجاهين متعاكسين بسرعة حوالي 1400 دورة في الدقيقة. هذه السرعة أسرع بعدة مرات من المراوح التي ستستخدمها مروحية الركاب على الأرض. وافقت وكالة ناسا على مهمة تسمى دراجون فلاي، والتي ستستخدم طائرة هليكوبتر آلية لتحليق فوق سطح قمر زحل تيتان في سنة 2030. كان سوفييت أول دولة التي تطير بمركبات جوية في عالم آخر مع بالون فيجا في جو الزهرة في سنة 1980. هذا كل شيء. شكرا على اتباع هذا الأخبار. إلى اللقاء.